مقابله très très engagée، c'est-à-dire elle était intense، rythme عالي بزاف، كان فيها l'engagement، يعني vraiment مقابله كانت في المستوى. اللاعبين تاعنا je pense باللي داروا شوط اول مقبول، ولكن الشيء الجميل هو انهم ما تقلقوش malgré qu'on a terminé la première mi-temps 0-0، quand même l'équipe قعدت sereine، قعدت zen، ما تقلقوش. دخلنا الشوط الثاني، كنا بدينا يعني نقولوا تعليمات ما بين الشوطين، زدنا درنا بعض التغييرات، ولكن اليوم نقول المقابلة جابوها اللاعبين، يعني حقيقة بالرجوله تاعهم، بالبطوليه كي صح القول، يعني داروا un engagement، يعني vraiment ils ont voulu هذه la victoire. الحمد لله، الحمد لله pour الانصار تاع اتحاد عنابه. والله يعني vraiment انا كنت هدرت مع الرئيس قبل المقابله، يعني ماشي اليوم كي فزنا اللي راني نهضر الكلام هذا، ولكن الجمهور تاع عنابه il mérite beaucoup plus que ça. وحنا رايحين يعني نواصلوا، هذه ما هي الا مقابله منحتنا ثلاث نقاط، قربتنا شوية من هذاك. وكنت قلت لكم، انا صرحت معكم، قلت لكم المهمة صعبة ولكن مش مستحيله. ونظن اليوم une victoire amplement méritée، on a fait le maximum، يعني c'est-à-dire on a fait le jeu حنايا، on a استحوذنا على الكره، درنا كيما نقولوا حنايا عده فرص للتسنيح السانحه للتسجيل. Je pense ça a été يعني en notre faveur والحمد لله.